غبشة وصوت صافورات الأطفاء بذني، ونار كبرة من ردباوع، وناس هواي طلعت واسمع الصياح، كل من عليها فان. طالع مدري ايش قال، بس ما ركزت زين. المهم صايح لميت ابو الجامع، وباوع غاد لما هناك وهواي عالم واشتباكات ومدافع. هذا يصيح شاري وبيده قرآن، وهذا يصيح والقرآن بايع. وشفت لما جريبة وبيها خوان، الخربهم طلع من غير شارع وصدفة، وطلع جيم الهاي الأحداث. الميت طلع ريس ملكه واسع، البايع طلع بيعة شعب العراق، وطلع بالصفقة اسم الله ناقع. اللمة اللي شفتها وبيها خوان شيعة وسنة خربتهم مراقب. اللمة اللي شفتها وبيها خوان شيعة وسنة خربتهم مراجع. بس بحيل الله الخالق نقوم نعيد الوطن هذا وما نبايع، نعيد الوطن هذا وما نبايع.